دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير ومحسنين ان شاء الله كلشي خير. اليوم جيت باش نشارك معكم ال séance الثاني ديالي اللي غادي ندير دابا على وديت حجباني باش نمسحو. كيف ما تشوفوا، شوفوا الحجبان ديالي، يعني باقي خاصهم الخدمه، mais حنا غادي نكملوا ان شاء الله باذن الله، والباقي على الله. المهم هو انهم يتمسحوا ويرجعوا طبيعيين. ونصيحتي للبنات، نصيحة من القلب، ما تعطيوش حجبانكم شي واحد ما تيعرفش، وما تاكلوش في اي واحد باش ما تندموش وباش ما تضيعوش الجمال الطبيعي ديالكم. المهم بقاو معايا، ما تسافروش، ونكملوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، وهانتوما معايا. يلا نبداو. انني نخرج. خاصني ندير يا كاسكيطه يا نضاضر يكونوا كبار هكا يغطيو ليا حتى على هاد البلاصة هادي. المهم انا اصلا ما كنخرجش بزاف، ماشي حيت ما كنبغيش نخرج، بالعكس لان ما عنديش فهمتي باش نقدر نخرج، لان كيكونوا معايا الوليدات كنتعذب بزاف. المهم هادشي اللي كاين، وشاركت معكم هذا الفيديو vlog خفيف ظريف باش تعرفوا معايا فين وصلت السيونسات اللي كندير. وسولت انا السيدة وقالت لي باللي بلا هاد جوج سيانسات اللي درت، يعني ال séance الاول اللي كنتو شفتو في الفيديو الاول وهذا ال séance الثاني، خاصني 10 ديال les séances، يعني باقي لي 10. وهي قالت لي 10 غير يعني بينه وبينه، ممكن يكونوا 10، ممكن يكونوا قل، ممكن يكونوا اكثر، على حساب ال tatouage اللي انا دايرة. لان ال tatouage اللي انا déjà دايرة كان داك المادة اللي دار لي هذا السيد هذا الله يسمح ليه، كانت مادة يعني قاصحة بزاف ومادة غامقه بزاف، يعني كحل واحد الدرجة ما تصوروهاش. فداك الشيء علاش قالت لي يعني غياخذ لك الوقت وما عندي ما ندير، يعني خصني غير شوية ديال الصبر. انا كنحمد الله وكنشكرو بعدا ملي لقيت هاد السيدة هادي كتصاوب بحال هكا، يعني بواحد الثمن رمزي مناسب، وجيت في الفترة ديال سميتو، يعني ديال كيف كنقولوا حنا ديال التخفيض. فانا خضاتني مع دوك الناس اللي جاو في التخفيض في الوقيته ديال التخفيض ديال العيد. فداك الشيء علاش يعني انا غداوم معايا بنفس القدر ديال الفلوس. قالت لي مادام انت غتصاوبي بزاف ديال السيانسات عندك ويعني غتاخذ لك مده طويلة، انا ما غنغيرش معاك الثمن، غيبقى نفس الثمن. وهذا الشيء اللي كاين. وكنشكركم بزاف على المتابعة الفيديو من الاول حتى الاخر، وكنتمنى انكم تفرجوا فيه كامل. وكنتمنى من الله انكم تفرجوا لي في الفيديوهات الاخرين. الا كتعجبكم داكشي اللي تندير ولا كيعجبكم المحتوى ديالي، ما تنساوش les likes، ما تنساوش القليبات، ما تنساوش les abonnés. اللي ما مشاركش معنا في القناة يشترك معنا، وما تنساوش تكتبوا لي في التعاليق كي جاتكم ال séance الثانية وكيبانوا حجباني، وتعطيوني الاراء ديالكم. ها انتم انا غنزيد الكاميرا باش تشوفوا مزيان. يعني انا دابا باقي مضرورين، باقي ما غيبانوش، على الاقل خصهم واحد 3 ايام ولا 4 ايام عاد بدما يبرد داك الليزر اللي درت وداك الشيء. المهم انا قلت غندير هاد ال vlog خفيف ظريف معكم، ما بغيتش نطول عليكم بزاف. صورت لكم شوية ديال اللقطات من الطريق، صورت لكم شوية اللقطات حيت مشينا للضيعه فين كانت داري، مشينا عند اخت راجلي تمايا وشربنا قهوة وديت الوليدات يشوفوا عمتهم، وجينا دابا الحمد لله. وكنشكركم قوي قوي، وما تنساوش كنبغيكم من القلب. بسلامه.